اذا تحب قصص الرعب والغموض فخليك تتابع. هاي المرة تقول اشتريت هاي الدمية وجبتها وخليتها ببطن البيت لغرض الزينة او شيء اخر، لكن هاي المرة تقول قمت احس بالدمية تسوي تصرفات غريبة وتراقبني بالبيت بشكل غير مباشر. خليك تتابع. Go into the bathroom, and there's Philip giving me side eye. What up, Philip? Just go into the bathroom, baby. Stop staring at me. Sometimes you just look a little scary. مثل ما شفتوا الان المرأة المسكينة اضطرت تسجل فيديو وتنزله على مواقع التواصل حتى توثق للناس شلون الدمية تراقبها وين ما تروح. والبعض من الناس يقولون ان هاي الدمية اللي عند المرأة مسكونة، لكن هي ما تدري بيها او ما تعرف بيها. والغريب بالموضوع مو بس هذا الفيديو اللي صورته هاي المرأة للدمية، بل اكو فيديو اخر صورته بتصرفات غريبة، لكن اني اكتفي بهذا الفيديو. شوفوا يا اخوان، هاي الدمية تعتبر من ذوات الارواح بمختلف انواعها ومنبوذة بروايات او احاديث اهل البيت عليهم السلام. يعني باختصار او بين قوسين ان هاي الدمية قابلة ان تسكنها الارواح الشريرة والشياطين والعياذ بالله. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو، وهسه اكتبوا لنا بالتعليقات انت هم عندك دمية مخليها بالغرفة كزينة او بالبيت لو لا. وهسه اقدر اقول لكم حطوا لي لايك ومتابعة وكتبوا لي رايكم بالتعليقات.